هلا ومية هلا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم سيف الاسدي من قناة IQ Games. اليوم جايب لكم تحدي من جدو الشايب. خلينا نسمع التحدي ونرجع لكم. اذا كنت town hall 7 تهجم على 7، 8 على 8، 9 على 9، 10 على 10، و11 على 11. لا تنزل على town hall اقل ولا تصعد اعلى. هذا الشرط الوحيد. كل الجيش hog، السبيلات بكيفك، دعم hog، السبيلات بكيفك لكن دعم hog، والملوك ايضا استخدمهم عادي. مثل ما سمعتوا شباب، هذا التحدي اللي طلبه جدو، وان شاء الله راح نحقق التحدي، نحقق الشروط مالته. مثل ما تشوفون، هجمت على قاعدة نفس قاعدة مالتي، نفس السياج ونفس الدفاعات، بس هو town 9، اني town 8. ما يهم، هو اهم شي حققنا الشروط. جيش كليته hog، الاسبيرات اخذت ثلاثة انعاش واثنين زلزال، والدعم مثل ما طلب كليته hog. خلينا نشوف الهجمة. ان شاء الله راح اجيب نسبة عالية وامسح هذا الخصم. اتمنى تتفاعلون بالقناة، تسوون like للمقطع وتعلقون وكتبوا تحدي حتى اسوي لكم الحلقة الجاية التحدي اللي انتم طلبتوه. راح اختار تحدي من التعليقات مالتكم، وان شاء الله اقدم لكم فيديوهات افضل وفيديوهات احسن بالايام الجاية. وان شاء الله اذا وصلنا خلال 10 ايام 1000 مشترك اسوي لكم giveaway على هاي القاعدة town 8 max. اذا وصلنا 1000 مشترك اسوي لكم giveaway على هاي القاعدة، فاشتركوا بالقناة وشاركوا المقطع حتى باسرع وقت نصير 1000 مشترك ونعطيكم ال giveaway. نتابع شباب. ال hog مسح القاعدة، بقت فقط عملية التنظيف. هجمة حلوة، راح يمسح هذا الخصم، راح يصير يلد. وهاي أول مرة أسجل صوت، أتمنى شنو يعجبكم الفيديو. إن شاء الله بالأيام الجاية محتوى يكون أفضل وأحسن. وست وش ما تدرون راح تجي شنو امتحانات ولازم نقرا وأقل شوية الفيديوهات. إن شاء الله وعدكم بالعطلة فيديوهات كلش قوية وحلوة، أقدم لكم محتوى أفضل وأحسن. إن شاء الله أشتري شغلات أكثر، ألعاب Play 4 ومايك وبقية الشغلات. استودعكم بالله.